يمسكنا تغلتي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زحرنا يوم حصرت زيناتات حيزا قريب لغو مس حصرت زيناتات زعلت هافتو قبر حبيركم كصنحيه سناي مكتال فلما سب مويا كومونيكيشن كاب زخونه يكون بوليتيكا وغنا نصا خوينوم اب ربح حزبن منغستن ماخل زغبرو سراحت كسرحو يغبا كبلو مكتل حلافه بيرو غدايات كومونيكيشن تግራይ ዶክተር ገብሩ ካሕሳይ ገሊጾም ካብ ዘባታትን ወርዳታትን ዝመጹ ሰብ ሞያ ኮሙኒኬሽን ኣብ ከተማ ዓድግራት ሞያው ስልጠና ይወሃበሎም ኣብቲ መድረኽ ተረኺቦም መደረ ዘስምዑ ምክትል ሓላፊ ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ትግራይ ዶክተር ገብሩ ካሕሳይ ሰብ ሞያ ኮሙኒኬሽን ስርዓት መንግስቲ ኣብ ምድልዳል ፖሊስን ስትራቴጂን ኣብ ምስራጽ ሓበሬታታትን ተሞክሮታትን ኣብ ምስፋሕ ዕዙዝ እጃም ክህልዎም ይግባ ኢሎም ህዝቢ ትግራይ ድሕሪ ጽንተታው ኩናት ዘጋጠምዎ ሓደጋታት ኣብ ምብዳህን حادنة زتناخرو صحفات أب موزعن جامم كبركتو كم زجبا أجنزيبهم سبب مويا كومونيكيشن كاب استراتيجي كومونيكيشن زبجس وصيتاو سرح كسرحو كم زلهم زجلسو أتوم مكتل بيرو حلافي ربحا حبرت سبب بمقدام ميزاناون حقاون حبرتاتان كوزعو اللو مبالهم بيرو قدايات كومونيكيشن تجراي صريحو حيل مكيل جسسة كم زبسبهم زملكتو أكل قبل علي بيت فردن داينون قبو تخرت بزي مقبارون مفتح بزي مقماتون دحننت داينون عبزخف بركبات يحكبل محبر داينو تقراي قليتهم بمسارة حق منقستي عنكز سسان 4 أزبار كلتن سلستن أب كل بركز ركب أكل داينت كابس عنتو زخون منقستو أكلن بعد سلطان النزايو داينو تكبرات داينتهم بملؤ نزانتهم يكايدو سراحتهم بحقت راح يمرحوا بزبل تقميتو يزبله مجلس محبر داينو تግራይ انتخونه ግን ጽንቶ ጽንሐኳ انتخونه ካብ ቀረበ አዋን ነዘድማ ዳያኑ ምዝውስንዎም ውሳነታት ተታሒዙ ኣብ ልዕሊ ዳያኑ ዝበጽሑ ስጋታት እና ተጋድዱ እዮም ክብል ገሊጾም ኣብያተ ፍርዲ ትግራይ ክሳብ ሕዚ ኣብ ስራሕ ዘለዋ ህዝቢ ትግራይ ቤት ፍርዲ ፍትሒ ዝረጋገጸሉ ትካለ ኢሉ ኣሚኑ ባዕሉ ሓልዩ ዘጽንሖ እምበር መንግስቲ ቤት ፍርዲ ከም ሳልሳይ ኣካል መንግስቲ ምዃኑ ኣሚኑ ንዕኡ ዝምጥን ከለላ ድሕንነት ስለ ዝገበረ ኣይኮነን ክብል ወሲኹ ገሊጾም ኣብ ልዕሊ ዳያኑ ዘጋጠመ ስጋት ድሕንነት መፍትሒ ክቕመጠሉ ሓቲትና ኢና ዝበለ ማሕበር ዳያኑ ትግራይ መፍትሒ ብዘይ ምቕማጡ ግን ናብ ዝኸፍአ ኩነታት በፂሑ ይርከብ ኢሉ ምርኣያ ናይዚ ድማ ብዕለት 8 ወርሒ 9 2017 ዓመተ ምህረት ኣብ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ከተማ መቐለ ኣብ ናይ መዋቲት ወይዘሮ ዘውድ ሃፍቱ ጉዳይ ንምርኣይ ዝተሰየመ መጋባእያ ገበን ተኸሰስትን ቤተሰቦምን ብዝፈጸምዎ ህውከትን ዕግርግርን ብስሩዕ ምኽባር ከይዲ ዳይነት መጋባእያ ምእላይ ብዘይ ምኽኣሉ ብርኪ ዝተፈጸመ ተግባር ድሕነት ዳያኑ ዓቃቢ ሕግን ኣብ ዝኸፈ ደረጃ ወዲቑ ዳያኑ ውልቃዊ ድሕነቶም ንምሓስ መዕቆቢ ንምንዳይ ዝተገደድሉ ኩነታት ብምፍጣሩ ከይዲ ምስማዕ መጋባእያ ተቋሪጹ ይክብል ገሊጹ በዚ ዘሎ ኩነታትን ተቐጺሉ ድሕንነት ዳያኑ ኣብ ሓደጋ ወዲቑ ኣብ ዝርከበሉ ኩነታት ስሩዕ ዳይነት ንምሃብ ስለንጽገም ጊዜያዊ መንግስቲ ምንስናይ ጸጥታ መሓውሩ ነዚ ናይ ድሕንነት ከለላን ንምኽባር ዘኽእል ስራሕ ክሰርሕን ብተደጋጋሚ ኣብ ድሕንነት ዳያኑ እናሓተትና ዝመጻና ጸገም ግቡእ መልስን መብርህን ደጊምና እናሓተትና እዚ ኣብ ፀሓፀረ እዋን ጊዜያዊ መንግስቲ መፍትሒ እንተዘይገይርሉ ስዒቡ ንዝውሰድ ሕጋዊ ውሳነ ዳያኑ ጊዜያዊ መንግስቲ ሓላፍነት ከም ዝወስድ ከም ማሕበር ዳያኑ ኣጥቢቕና ነፍልጥ ክብል እውን እቲ መግለጺ ሓቢሮም ካብ ዕለት 6 ወርሒ 8 2017 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ፕሬዚደንትን ምክትል ፕሬዚደንትን ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ካብ ሓላፍነት ከም ዝተልዓሉ ዝፍለጥ እኳ እንትኾነ ክሳብ ሕዚ ግን ዕላዊ ኣመራርሓ ክምደብ ኣይከኣለን ዝበለ መግለጺ ማሕበር ዳያኑ ትግራይ እዚ ድማ ኣካል ሳልሳይ መንግስቲ ዝኾነ ቤት ፍርዲ ኣመራርሓ ወልዒልካ ብዘይ ኣመራርሓ ክቕጽል ምግባር ብዳያኑ ንዝለዓሉ ሕቶታት ኮኑ ካልኦት ኣድለይቲ ዝበሃሉ ምምሕዳራዊ ስራሕቲ ቤት ፍርዲ ደው ኢሉ ስለ ዘሎ መራርሓ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ኣብ ዝሓፀረ መዓልቲ ክምድቡ ተመዲቦም እንተኾይኖም ድማ ስርሖም ክጅምሩ ሓቲቱ ካብ ወጻይ مراحتي هاجرات عرب أب بغداد أب زكايد عمتا وعلى ليج عربات كم زراخبون كندي أجندهم دما كينات غازا خمس خون أسوشيتد بريس أبتيبهم زي جنبت 10 شمونتك اللي تشحن 25 كم قطاع أوروبا ويان زكايد وعلى ليج هاجرات عرب إسرائيل قبل على غازا سفيح متقعت بمكياد قدماء منستير إسرائيل بنجامين نتنياهو حماس المدفع
كبيد متقعتي كم زكايدو دحر مغلاصوم ات متقعتي ابز تجمرلو اوانيوم زي وعلى بغداد بريزيدنت امريكا دونالد ترامب دحر عودت وشمت عرب بمخانون ولاكوا كومتي تسفاس تغبرلو اب حدش تخسي مقراص غازا تزي تفصمه مس مراحي سغغر منغست سوريا بريزيدنت احمد الشارع تراخيبوم ابتا هاجر زنبره معقب نملعل قال دحر مئتاو مخانو اونتاو صلوا كلو يبل صبصاب اسوشيتد بريس مس امريكان ايرانن حدا غزه تغواناص يركب زلوا عراق منغون زلو فلالاي ميزان كتتحز منغونيا كتخون مسعرات حبيروم سمو كغلص زيدلي بعل مزي عراق ازاز حيل ايران ان اسماعيل غاني قدمتي وعلا ناب بغداد عودت كم زغبرن ندردر ايرانن امريكان زدغف ملእختي كم زمحلالفون نوعل نيكولاو سممع ابل علي ايران استنبر معقب كلعل طلب كم زمحلالف غليصوم ورح مغابيت اب كايرو اب استخايد حصص وعلى مرحت هاجرات عرب ناستات 2 مليون نبرت غازا داغم نكي مزابلون نداغم هنصتن زقربت الم اصديقو كبل ناسوشيتد بريس صريحو وانت بزنه كم زصبصبو دحري 3 عامات نفلم اوان نغص استراخبو سبسلطان روسيان يوكرينن مروخات كينات نملو واطس معميعم غومبت شمونته 2017 عامه مرت جميروم بصقطي تركن امريكان اب اسطنبول استراخبو وكلت كلتين هاجرات بقدماي معالت زررب بوطري استمل منبارو تغليصوم فرقي لوخات يوكرين هاجروم اب تحت متقعتي كم زلان مملخات وتادراو كنان تخدينوم كم زنبرون اتوم تدرادرتي بزي مچبات ايد زتوم كم زجمرو صبصاب بي بي سي املاخيتوم مجمار تزررب منستر غدات وصات تركي هاكان فيدان كلتا اماراتات مالتون سلام وي زلعالم موتن طفاتن طرح كم زلوم اطنقيوم ابتي نخلتا ساعات زقصله مدرخ روسيا حدشن زي قبلن كونه تقميط الله كبل حدا بعل سلطان يوكرين غليصوم زيدما يوكرين كاب غزاتا سراويتا كتسحب مقداد حويسو توكسي دوم مبال نمبصح قدم كونت مخانو املاقيتوم كلتين هاجرات ابتي وسان مقراص توكسي اب سممع كبصح كوانت زيكالا نفس وكفن حدا شح مرخات كينات كفتحه تسمع معن زين حدا شح سدرابيتات يوكريناويان صبوق زينا تباهللهم اتي زغصل سغمتي اب منغو مرحت كلتين هاجرات قطتاو زررب كون كم زغبا وسيخوم حبيروم اب يوكريناويانن مشارختومن اوروباويانن گن اتا نابت زررب زمصت روسيا ني دبلوماسي كم غيزين معداغ اغراو صاطي تخسو دو نمبالن اگدا نمقلالن تتقملولا زبل سكفتاتات الله ويانت بوزنه نبي بي سي توكيسو كم زصبصبو كبرات تملكتنا نزعل الزحرنا يمحصرت زيناتات زيوم نيرم حزينا بمسارحتيات تخلف مسكم سلام